هذا مسدس 8.5. الروسي. الطيارين الروسي هذا. راح نروح الهدف، تعال جاي. هذا مسدس الروسي ما طيارين، هذا حلو خفيف، راح نجربه اليوم. جبنا سلاح جديد اشتريته، راح نجربه هسه. سلاح يرمي؟ لا، ما يعني ما اعرفه، يعني جبته جديد ما رامي، اعتقد ما يرمي، فان شاء الله نجرب الهدف. سر وراي. بسم الله. نتبعت هنا، ما اريد قريب. روح سر وراي، سر وراي.